هم صارت وياك معجزه وجوك اهل البيت ووقفوا لك بيها؟ اها. ذاك اليوم شريفه بنت الحسن، سلام الله عليك. من وجهك. سلام الله عليك. بنت شريفه بنت الحسن، انا بيكم وبابا. والنعم. وياكم انا. والنعم. اريد فزعتك بس تقوميني شوية، اقوم نوصل الطباخ. اي. والله يا يمه ما اعرف اسمه بيتك. انا ابو سكينة. ابو سكينة. والله عالم الطير. انا واقفة هنا ما واقفة على طولها. نعم. بوشه بوشيه بيضة. نعم. والعباء مالت تعبان. بس عينه عليه. اي والله. وواقفه هيك واقفة. اها. اي وهنا واقفة. قلت يا من انت؟ قالت قومي. احنا وياك لا تخافين. والنعم. انت نخيتينا. قلت انا نخيت شريفه. والنعم. قالت انا جيت. والله وكفو. ما يقصرون عني. ابد والله، حاشا حاشا يقصرون ابد والله. ابد ما يقصرون عني دوم.